السلام عليكم متابعي قناتنا الكرام. 10 دول هم الأخطر سياحيا في العالم. هناك مواقع سياحية مميزة وتخطف الأنفاس، لكنها للأسف في دول تعاني اضطرابات خطيرة، ما يجعلها بعيدة عن رادارات السياح والباحثين عن المغامرات. فالدول الأخطر سياحيا محدود تجنبها للتمتع بالسفر بباقي أنحاء العالم. فيما يلي الوجهات السياحية الأكثر خطرًا حول العالم. أفغانستان دولة رائعة ومميزة تتمتع بطبيعة جميلة بشكل لا يصدق، لكنها لم تعد وجهة آمنة للسياح منذ وقت طويل، فقد عانت منذ بضع سنوات من أعمال إرهابية وقتل. فالواقع يقول أنها من البلدان الخطرة، ولولا ما يحدث فيها من أعمال إرهاب وقتل لكانت من أهم الوجهات السياحية في العالم. أما إذا كان السائح من محبي المغامرات والخطورة، فهناك الكثير من الأماكن الرائعة لزيارتها في أفغانستان. سوريا، نشعر بالأسف الشديد عندما نكتب سوريا ضمن الدول الأخطر سياحيا في العالم، فهي موطن الحضارة والطبيعة، بلد الفنون والموسيقى. فسوريا هي جوهرة الشام، لكن يد الإرهاب والعنف طالتها. لهذا ندعو جميعا لسوريا بأن تعود لأهلها من جديد، ونذهب جميعا لرؤيتها قريبا. مالي، دولة إفريقية تستقطب الناس من جميع أنحاء العالم، وتشتهر بالعديد من المعالم السياحية كالجامع الكبير في جنيه، ومهرجان الاتحاد الإفريقي الصحراوي الذي يتمتع بشعبية كبيرة. لكن على الرغم من ذلك تبقى مالي بين الدول غير المناسبة للسياح بسبب الصراعات العسكرية المتكررة في البلاد. فصدرت ضد مالي مجموعة تحذيرات من السفر إليها من عدة دول بسبب أحداث الإرهاب والعنف والخطف التي تحدث هناك. كوريا الشمالية هي من بين الدول التي لا ينصح بها للسياح، فعلى الرغم من أنها تتمتع بالمناظر الطبيعية الجميلة وخدمات الفنادق الفاخرة وانخفاض معدلات الجريمة بها، إلا أنها تفرض خطورة كبيرة على السياح الذين ستتم متابعتهم بدقة لمعرفة خلفياتهم الدينية والسياسية. فلن تشعر بالراحة وأنت فيها بسبب القواعد والقيود والقوانين الصارمة. فكوريا مجتمع مغلق، فمن الصعب أن تجد ما يساعدك لاكتشافها أو تجنب متاعبها. لهذا السبب هي ليست من الأماكن المفضلة للسفر إليها. فنزويلا، دون أدنى شك تحظى فنزويلا بشعبية كبيرة بين السياح، لكنها أيضا على رأس قائمة الوجهات الأكثر خطورة للسياح. فهي صاحبة ثاني أعلى معدل لجرائم القتل في العالم، هذا إلى جانب الخطف والسرقة والسطو. تلك الجرائم موجودة في كل أرجاء فنزويلا، وخاصة في العاصمة كاراكاس. فجرائم القتل تستعر فيها ووصلت إلى 21,692 جريمة في عام 2012 وحده، أي 122 لكل 100,000 شخص. ولكن إذا اضطرتك الظروف لزيارة فنزويلا، كن دائما في حالة تأهب عند وقوع أي جريمة، وكن دائما على تواصل مع الجهات الأمنية وسفارة بلدك هناك. ميانمار بورما، على الرغم من كونها ساحرة تخطف الأنظار ويطلق عليها مدينة الذهب، إلا أنها للأسف ليست آمنة للسياح. فأنت هناك معرض لخطر الجريمة من سطو وسرقة بالإكراه، بخلاف أن قواتها العسكرية قاسية للغاية وعدائية تجاه الأجانب. وعلاوة على ذلك فإن نظام الرعاية الصحية في هذا البلد غير لائق،
لهذا عليك الحذر قبل تخطيط لرحلتك إلى ميانمار. نيجيريا. من البديهي على السياح تجنب زيارة بعض الأماكن في نيجيريا، فهناك خطر كبير جدا من الإرهاب فيها، وهناك الكثير من الأعمال العسكرية التي تجري باستمرار، وهناك أيضا خطر كبير من الاختطاف. إذا كنت تخطط لرحلتك إلى نيجيريا، تحقق جيدا من الأماكن التي يمكن زيارتها والتي يفضل تجنبها. جمهورية الكونغو الديمقراطية. يفضل الابتعاد عن الذهاب للمناطق الشرقية والشمالية الشرقية من جمهورية الكونغو، لأن تلك المناطق بالأخص يسكنها عصابات مسلحة تقوم بخطف السياح وطلب فدية. كما عليك تجنب الحشود والمظاهرات، ولا تشتري من باعة الماس الذين يعرضون عليك الماس بنفس سعر الذهب، فهذه الأسباب أكثر من كافية للابتعاد عن تلك المناطق في هذه الدولة. كينيا. على الرغم من أن آلاف المواطنين يزورون كينيا كل عام، وأغلب هذه الزيارات لن يتعرضوا فيها لخطر يذكر، لكن حذرت وزارات الخارجية لبعض الدول رعاياها من السفر لكينيا، لأن هناك مخاطر إرهابية مثل التعرض للخطف والسرقة واقتحام المنازل والسطو المسلح. هندوراس هي من أجمل البلدان في أمريكا اللاتينية، وفيها طبيعة خلابة وساحرة وأماكن جذبة عظيمة، لكن مشكلتها في الأمراض والأوبئة، ففيها الملاريا وحمى الضنك، فهذا ممكن أن يعرض حياتك للخطر، بالإضافة إلى معدل الجرائم المرتفع نسبيا، لكن الإرهاب لا يشكل خطر حقيقي هناك. شكرا لكم متابعي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.